تنصيبة أخرى كانت مهداة إلى المدينة الحديثة بن ظفرين، تونس المدينة الحديثة بجماليتها الخاصة، عندها خصوصية في الامتلاء اللي فيها. صورت بكاميرا خفية تقريبا وأنا نتجول في الشوارع تاع تونس الحديثة، صورت مقاطع نتاع فيديو يحكوا على اليومي التونسي، ثم جبت قطعة من القماش كتبت فيها مقاطع من الجرائد التونسية، مقاطع تحكي على اليومي كذلك، وحطيت شاشات نمرر فيها المقاطع الفيديو اللي صورتهم في المدينة في وسط القماش الكبير اللي كتبت فيه مقاطع عادية يعني كأني جبت شيء من اليومي في تونس الحديثة وحطيته في قاعة عرض. ولهنا هي الفكرة نتاع التنصيب، أنك تاخذ شيء من مكان تحطه في مكان آخر وتشوف كيفاش يتغير الفكرة هذيك اللي جبتها أنت، تتغير وتتفاعل مع المكان اللي حطيت فيه وتتفاعل مع الطاقة نتاع المكان. وحطيت معاها موسيقى جاز، لأنه بالنسبة لي الحركة نتاع الناس في العادي في اليومي هي نوع من الارتجال، لكنه ارتجال ماهوش اعتباطي. كل واحد من الناس اللي صورتهم خارج من مكان وماشي لمكان معين. نفس الشيء في الارتجال في موسيقى جاز، فما خروج على الطبقة وإعادة الرجوع عليها، لكنه الكل مدروس، ماهوش اعتباطي، ماهوش فوضى، لا هو ارتجال مدروس، وهذا موجود بكثرة في الخط العربي.